السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرت مع الصحة؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا البنات. المهم حنايا في العروبية غنوريكم الرفيس ديال العروبية. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، هنا عندنا الدجاج، هنا عندنا العدس، عندنا الحلبة، عندنا حب رشاده البنات. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كيجي داكشي زوين، هادشي كيكون منقي البنات. نتوما ها هي هنا عندنا البصله منقيه البنات وغاسلاها. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجي بنينه البنات. الرفيسه ديال العروبية كتجي ديال الدخان، ماشي ديال المقله. حنا ما نديروها لا في المقله لا في والو. هانتوما خليكم معايا وغتشوفوا كيفاش غادا ندير لها، ولكن راه كتجي غزاله ما نقولش لكم حق الله البنات. وتذوقوا هاد الرفيسه وما تبقاو ديروا على ديك الرفيسه ديال الليل. هي مختلفة، عرفتي باش البنات مختلفة، هي كلشي مدير، هي مختلفة. غير هنايا كيكون شكل ضروري، كيكون شكل زايد شوية، كيكون المذاق زايد شوية البنات على ديال القاز. غير تحزري فيها وتبزري فيها والعار العار اللي جات هي هادي. هانتوما المهم البنات درت 3 الكركوبات ديال البصله. اللي غاسله، وكيجي حتى هذاك المسمن ديال الطيب احسن من ديال المقله. انا واخا خاطر ما عنديش مع هذاك المسمن ديال المقله، متمدين على هنا المسمن ديال العروبية البنات. هنا البنات عندي كموس ديال الثومه، ها هي ثاني كنشللها. عندنا البنات ورقة سيدنا موسى، هذا انا ما كنعبرش بالمعلقه، كاين اللي كيدير معلقه ونص، انا كنعبر بها هاد البنات. نتوما كيف ما كتشوفوا خرقوم معاك، كاين جبيرة البنات، شوية ديال هذا معلقه مصلحة قولي ديال التحميره. هذا على حسب الذوق، الملح على حسب الذوق البنات. صفيره الزيت البنات، البنات البزار انا عندي هنا غير البزار الابيض، ها هو كيف ما كتشوفوا. نتوما ديروها معلقه عليه داكشي كيكون حار. صافي البنات دابا غادا ندير هادشي يتقلى صافي، ومن بعد نروي. هانتوما البنات ها هي ماما كتعجن حتى هي في الخبز ديال المسمن. هانتوما كيف ما كتشوف، هانتوما الزيت هذيك، هذا ماشي زيت البنات حيت السمن داب. هانتوما كيف ما كتشوفوا درت شوية دابا ديال السمن وكنقلي فيه فوق من البوطه الصغيرة البنات. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنقلي فيه، وماما هنا كتعجن. هانتوما ولكن ما نقولش لكم عليها كيفاش غادا تطلع. هانتوما البنات ماما راها عجنات ودارت ليها كاك صغيور كيف ما كتشوفوا. هانتوما ها هو الطبسين، تبارك الله كاينه الرفيسه. هانتوما يعني صافي هذا هو، هذا صافي شوية غادا تقرص، غديرها لهي على العواد، غطيب داكشي على العواد. الكوكوطه ها هي راه طابت وسميتها عليها، طابت شوية وغنطفي عليها. المهم هادشي اللي كاين. خليكم تنبدا معاكم في الخبز ديال الفراح، نطيبوا المسمن في الفراح. انتم البنات ها هو الخبز ديال الفراح، راهي ماما فين كتخبز. هانت كيف ما كتشوف، هانتوما دايرة بلاطو اللي كتحط فيه المسمن، كدير ثلاثة الوحدات، وحده في وحده، وحده في وحده. هانتوما البنات يعني راه طيب، انا كطيب. شوفوا البنات هذا هو الخبز ديال الطيابه البنات اللي ما عارفينش على العواد. انتم البنات ماما راه كتسقي، انتم كيف ما كتشوفوا تسقي برا في المراح. هانتوما البنات هي كتسقي في القصريه، كتسقي الطبسي لواحد الدري صغير كيف ما كتشوفوا، يعني داكشي زوين ما نقولش لكم عليه. قادك. هانتوما البنات كيفاش كيتبشش الخبز المسمن البنات. هانتوما اللي غنديرو به الرفيس.